سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo معايا كاهنه de la chaîne Maman Algérienne، ام جزائريه. Donc اليوم راح ندير لكم une vidéo نهار يجوكم الضياف على غفلة وتحصلوا واش ديروا rapidement. انا حن proposer لكم des crêpes ومن بعد نهضر لكم على le partenariat اللي درتو مع une youtubeuse que vous adorez، que j'adore انا moi-même. Donc voilà، هي حدير لكم un autre gâteau، on va dire، bref، حاجة يجوزوا بها القهوه. Donc انا حندير لكم des crêpes وحبيت نقول لكم سمحوا لي بالبزاف parce que هاد الخطرة طولت عليكم بزاف بزاف بزاف. عبالكم راني مع le trajet، اللي تبعوني في سناب شات على بالهم le trajet، ادريس مع الدروس ديالو بسلامتو et cetera، الدار وكل حاجه، الخدمة et cetera. الحمد لله على كل حال، je me plains pas، mais سمحوا لي بزاف parce que كنت حابة باش نقعد دائما ندير لكم une vidéo par semaine، mais الله غالب ما قدرتش. Donc كيما قلت لكم مقبله، هاد la vidéo نديرها en partenariat مع la chaîne منزل زين نينا. Donc امينه، c'est une femme que j'adore، la chaîne تاعها هايلة بالبزاف. C'est une copine، on a commencé ça fait très longtemps ensemble. Donc voilà، نحبها بالبزاف، c'est pour ça اللي اليوم حنديرو هاد le partenariat. انا je vais vous faire des crêpes، ندير لكم une petite version salée، une petite version sucrée، mais bien sûr باش تواسو sucré، وهي elle va vous proposer un cake كيما راكم تشوفوا في l'image. Donc c'est un cake، je sais pas est-ce que c'est à base de yaourt. En tout cas نقول لكم روحوا la chaîne تاعها، نحط لكم bien sûr le lien تاع la vidéo تاعها en barre d'informations. روحوا شوفوها، ان شاء الله تعجبكم. هكا باش كي يجوكم الضياف على غفلة عندكم au moins deux recettes faciles et très rapides à faire، تقدروا ديروهم vraiment genre en 10 minutes، 15 minutes la préparation، ومن بعد الطياب ديالهم ça prend un peu plus de temps، mais voilà، au bout du compte يوجدوا لكم باش تحمروا وجهكم. Donc ولا جيتو من عند la chaîne تاع منزل زان، مرحبا بكم، n'hésitez pas à vous abonner في la chaîne ديالي. ولا رحتوا من عندي لعند نينا de la chaîne منزل زان، n'hésitez pas باش تقولها في les commentaires، هكا باش تفرح وانا قانيت نفرح ونفرحوا كامل ان شاء الله. Donc راح نبدا لكم دوكا directement la recette ديالي. Bien sûr هاد la recette كيما قلت لكم راح ندير لها une garniture ب chocolat برك ولا ب les fruits، يعني هذيك حاجة facultative. و justement ولا حبيتو ديروا ب les fruits، اللي ما يحبش المرورية تاع التشينا، il vaut mieux يدير تفاح ولا les poires ولا، enfin on va voir tout ça ensemble. Donc الحاجة الاولى حنقول لكم هاد la recette اللي حنمدها لكم تخرج لكم entre 10 و 12 حبه crêpes. Donc ديروا حسابكم، يلزم لكم كاس حليب، كاس ماء، زوج حبات ولاد الدجاج، 250 grammes de farine، 2 cuillères à soupe تاع زيت sans goût، قرصة ملح، bien sûr un récipient و le fouet ديالكم. Donc الحاجة الاولى اللي حنديروها، انا رايحين نصيروا les produits secs، les aliments secs، يعني الفارينه مع قرصة ملح نصيرهم مليح، هذه حاجة مفروغ منها. في هاد la recette راح نخلط d'abord كيما شفتوا tout ce qui est sec، ومن بعد باش نبدا نحط في les liquides. تقدروا ديروا bien sûr le contraire، تخرج لكم la pâte très très bien غانيت. Donc نحط الفارينه مع الملح ونحط الحليب ونبدا نزيد بالعقل، هذيك حبه ولا الاولى ومن بعد ال deuxième، ونزيد نخلط bien، ومن بعد نزيد زيت sans goût، و à la fin كامل نزيد الماء. وانا من بعد حطيت ال batteur تاعي وخلطتها parce que justement يعني الهدف تاعنا c'est que نطيبوها rapidement، donc ما عندناش الوقت نقعدو نواسيو فيها ب le fouet بيدنا، يعني يدويا. Donc de préférence حكموا le fouet électrique وخلطوا الخليط ديالكم. Donc voilà، كي نوجدها نغطيها ونخليها de côté. هاد la pâte قد ما تخلوها في فريجيدير قد ما تخرج لكم des crêpes هايلين، يعني لازم elle se repose، mais ولا elle se repose pas، c'est pas un problème، vu que حنا رانا مزروبين والضياف راهم يطقطقوا في الباب، لازم نزربو ونطيبوها. Donc bien sûr يلزم لي des fruits باش ندير une garniture، الزبدة، السكر و une poêle. Alors pour ce qui est des fruits، انا استعملت تشينا، mais هذا اختياري، ولو كان تلقاو باش تستعملوا يعني كيما نقولوا لنجاص ولا التفاح ننصحكم خير، parce que التشينا كي طيب تولي مرة وكاين بزاف الناس ما يحبوش هذيك المروريه، donc il vaut mieux éviter، ديروا plutôt لنجاص ولا التفاح، تجي بزاف هايلة. و bien sûr تقدروا طيبوا، تقدروا تحطوا les fruits داخل les crêpes خضوره بلا ما طيبوهم، enfin خضوره هكذاك des fruits crus. Donc نحط زوج مغارف كبار سكر وزوج مغارف كبار زبده، ندوبهم ومن بعد نحط التشينه تاعي، je la fais caraméliser. و d'un autre côté نبدا نسخن la poêle تاعي هذيك anti-adhésive اللي ما تلصقش، ندير لها قطرة زيت au cas où باش ما تلصقليش la première crêpe، parce que généralement la première تلصق، mais il vaut mieux faire ça باش ما تلصق لكمش sûr. ونبدا نطيب في les crêpes ديالي، en même temps ينعس في les fruits تاوعي. Alors انا راح نطيب كامل les crêpes تاوعي ونحطهم de côté، ومن بعد à la fin نحكم la pâte à tartiner تاع شوكولا، شغل جاية كيما النوتيلا، ونبدا نطلص وندير les fruits تاوعي ونغلق. Sinon ندير غير le chocolat، يعني هذيك حاجة اختيارية كما قلت لكم. Par contre ولا حبيتو ديروهم des crêpes salées، يعني هاد la même pâte، parce que شفتو درنا غير قرصة ملح، donc c'est possible نديروهم كاني salées. واش تواسيو كي تقلبوا la crêpe تاعكم la première fois، في ال côté اللي طايب حطوا ولاد الدجاج مع ال thon، pâté، fromage، واش حبيتو، يعني la garniture اللي حبيتوها salée، باش يطيب لكم ولاد الدجاج، ومن بعد تغلقوا la crêpe تاعكم وطيبوها également. Donc انا راح نوري لكم وحده juste بال gruyère، parce que انا les crêpes درتهم على 4، donc normalement ما نديرش salé، mais انا كنت شهيت salé، تشوفوا بلي ندير وحده juste ب gruyère. Donc بهذه النصيحة تاعي، كي تحبوا طيبوا des crêpes salées، vaut mieux ديروهم فوق la poêle، يعني ماشي كيما sucrées تنحوهم طيبوهم كامل كيما راكم تشوفوا، ومن بعد باش نبدا ندير la garniture ويجوني رقاق. لازم vraiment يكونوا des crêpes très fines، la pâte لازم تكون رقيقه، يدكم d'ailleurs تبان من تحت. Donc voilà la crêpe تاعي، دوك نحط لها شوية gruyère ونغلقها ونقلبها نطيبها des deux côtés et c'est bon. Donc كيما شفتوا درت شوية gruyère وغلقتها، وهاي ليك la petite crêpe تاع ادريس، هاي ليك يدو يجبد فيها. Donc les crêpes ديالي هما واجدين، نحكم la pâte à tartiner هادي، elle est trop bonne، بزاف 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 هايلة، vraiment ال goût تاعها يتقرب بزاف من نوتيلا، donc en plus مصنوع بلادي. Donc نطلص كامل الشوكولا، نحط واش حبيت، المعجون، العسل، السكر، الحاجة اللي عندكم في الدار ديروها، غلقوا les crêpes تاعكم وبصحتكم، bonne dégustation. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم وتعجب ان شاء الله les invités ديالكم. Donc نقول لكم تهلاو في روحتكم وفي الناس تحبوهم، ولا جيتو عند منزل زان n'hésitez pas à vous abonner، وما تنساوش تروحوا تشوفوا la vidéo تاعها.